تحياتي الخوت. ما عرفتش الصوت واش غيكون مزيان ولا ما غيكونش مزيان. المهم احنا اليوم في مدينة مراكش. كما كتعرفوا مراكش الصهد والحرارة حداها الطوالات. المهم راكم عارفين. تحياتي. حنا غاديين بالمناطق المنكوبه، زوروا هذوك الناس وشوفوا الاحوال ديالهم ان شاء الله على بركة الله. كما قلت لكم الصوت راه ما عرفتش واش كيوصل ولا ما تيوصلش. المهم حنا راه في اجواء في مراكش، حرارة، الصهد، ما عارفين مراكش. كما كتشوفوا في هذا الشارع هذا، شارع اش والله ما عرفتش سميتو. المهم تحياتي. حنا اليوم من مدينة مراكش متوجهين مناطق، متوجهين اقليم الحوز. شوفوا دوك الناس، شوفوا المعاناة ديالهم مع البرد، على الشتاء، على الخيام. الله يوفقنا على بركة الله. تحياتي.